حلوين؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. لو الولد بيشيل اسم باباه فالبنت بتشيل باباها نفسه. مجتمعنا للأسف السائد فيه انه دايما عايز عيل من عياله يبقى فيه ولد، في خلفته ولد، لازم جاب 2 لازم حد منهم يكون في ولد، لازم ما جابش الولد يفضل يخلف لحد ما يجيب الولد. في ناس كتير بالفكر ده، مع ان الاطفال اللي انت بتخلفهم دول محتاجين على فكرة مجهود منك ووقت منك وصحة منك، انك تقدر تقعد معاهم وتبتدي ان انت يعني تدعمهم بكل الحاجات اللي هم محتاجينها عشان يتربوا بشكل صح، عشان هو ده اللي انت بتسيبه لهم، مش فلوس ولا ان هم لقب في البطاقة اسمك، لا، ده اللي انت فعلا بتسيبه لهم، اللي انت بتزرعه فيهم الصح ايه والغلط ايه، وان مهما قابلت من الغلط ما تضعفش قدامه، بمنتهى البساطة. فكتير بيفكروا بالفكر الغلط. ممكن تخلف بنت وتبقى مش متحملة مسؤولية، وممكن تخلف ولد برضو مش متحمل مسؤولية. الرق على التربية، انت جبت بنت او ولد فانت الرق على التربية اللي انت زرعتها فيهم. في ذكور كتير في بطايق زي ما احنا عارفين، وفي ذكور في البطايق ورجالة بجد. فمجتمعنا فيه رجالة برضو بيتحملوا مسؤولية، وفي بنات كذلك ب100 راجل وبيتحملوا مسؤولية، وفي بنات ما بتتحملش مسؤولية. بمنتهى البساطة، جي ولد جي بنت، انت اللي هتزرع الزرعة بتاعتك وهتشوف نتيجة الزرعة اللي انت زرعتها حصادها عامل ازاي. فانت دايما لما ربنا سواء رزقك ببنت او ولد تدعي وتقول ربنا يرزقني دايما بالذرية الصالحة. سواء انت خلفت لو انت خلفت مثلا هتقول ان ربنا يبارك لك في ولادك وتكون ذرية صالحة بجد. ولو انت مخلفتش تدعي دايما انه يرزقك بالذرية الصالحة سواء بنت او ولد، وتبتدي فعلا تتعلم الحاجات اللي ناقصاك عشان تعرف تزرع الزرعة بتاعتك، عشان في الاخر تشوف حصادها قدامك. شكرا.